السلام عليكم مشاهدي والمشاهدات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ كيف بقيتوا مع صحتكم؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله بغات البنيته واحد الحلوة ديال راس العام وبغيت نشاركها معكم، وعلاش لا. دابا بسم الله نبداو. عندي هنا واحد 4 البيضات، عندي هنا البيض انايا كبير. بسم الله، غير بحرارة المطبخ. بسم الله. فيها جوج محات تبارك الله. واحد قرصة د الملحة لتصحيح الذوق. عندي واحد جوج كيس ديال ال vanille، sachet ديال ال vanille. بسم الله. دابا بعد ما طلع لنا البيض ديالنا غنديرو الطحين. بسم الله بسم الله، نديرو الطحين حيت راه عندنا مغربل كنوليو نغربلوه ونديرو على دفوعات. بسم الله، باش ما نهبطوش هذا البيض ديالنا. في هذه المرحلة راني شعلت الفران، انا عندي غير ديال الغاز. ما يبقاو فيه لا حبيبات لا والو ديال الطحين. زدت واحد الكاس اخر حيت عندي البيض كبير. عندي الطبسيل ديال الفران هنايا، انا درت له واحد شوية ديال الزبدة من التحت ودرت له الكاغيط ديال الفران. بسم الله. شفتوا، انا خويتها في هاد اللاطه ديال الفران ونديرها ما بين 8 و 10 دقائق ونخرجوها ان شاء الله. نولي معكم. احنا بعد ما جبدنا الجينواز ديالنا، ها هي جاية على هذا الشكل، ها هي زوينة تبارك الله. دابا نديرو لها واحد شوية ديال السكر الصقيل ونقلبها ونخلوها تبردنا واحد الساعة د المكانه. هنا غنديرها في congélateur تبرد لي واحد الساعة د المكانة ونولي ديك الساعة نكمل معكم. دابا كما كتشوفوا انا قلبتها، ها هي تبارك الله جاية شي حاجة. دابا كما كتشوفوا عندي هنايا الكريمة السائلة، انا كندير هولالا، كل واحد يدير الكريمة اللي كيفضل. راه خليتها حتى بردات مزيان. دابا ان شاء الله غادي نطربها. بسم الله. دابا كما كتشوفوا عندي هاد ال vanille، انا قبيلة حكيت شي شوية منه. دابا الكريمة انا عليا ان شاء الله نكملها، ما بغيتش ندير الصداع. كما كتشوفوا انا قطعتها هنايا في هاد الاطار، ودرت هنايا واحد الكاس ديال السنيده وكاس د الماء وحامضه، واحد tranche ديال الحامض و sachet ديال ال vanille باش غادي نسقي هادي. بسم الله. هي déjà راه فتية بصراحة. بسم الله. شوفوا بعد ما درت هذيك الطبقة ديال الكريمة ندير واحد شوية ديال الكركاع، راه حتى طفيت الفران، عاد درتو شي شوية تصهد. ندير هاد الطبقة الثانية. نسقيوها بداك ال sirop ديالنا. كما كتشوفوا نديرو عاوتاني الكركاع ديالنا. دابا المهم نعاود نكمل المهم الطبقة الثالثة حتى ان شاء الله نكمل ونولي معكم. كما كتشوفوا ها هي ديك الحليوه ديالنا واجدة. ما بغيتش نطول بزاف الفيديو بقوة التجخطين وداك الشيء. انا درت شوية ديال اللوز l'effilé اللي درتو في الفران واحد شوية ودرتو في الجناب، وزوقت بشوية ديال الكيوي وشوية ديال ال framboise بال mangue، ومن الجهة الاخرى الشكلاط. وهذا الشيء اللي كاين، ونتمنى من سيدي ربي تعجبكم، ولا تعجبتكم ما تخلاوش علينا بشي like و partage مع الاحباب، واللي بدا الفيديو يكملو حتى الاخر. نطلبوا من سيدي ربي الله يجعل ربي يصوب لينا ولكم وللمسلمين. وبالنسبة للحلاوه انا هاد المرة نقصت شوية السكر، راه نقصت السكر في الاول ما درتوش كاع، ونتمنى من سيدي ربي تعجبكم. ودابا ان شاء الله نفتحوها معكم. بسم الله. جاية شي حاجة. ها هي كما كتشوفوا. نتمنى سيدي ربي تعجبكم، راه جاية شي حاجة واعرة، ولكن راه ما فيها لا تعقيدات لا حتى شي حاجة، ساهله مهله. وحتى الفيديو قادم ان شاء الله.